زاده اللي كانت معنا تيلة شهر الفضيل، وزاد رفقه معها كانت جيدة جدا. طبعا تحية للدكتوره سمر كريفة. عندك ما تضيف مروان في العادات والتقاليد ولا بعد شوية عندنا دولة اخرى او مدينه؟ احنا تو خلينا نحكيو على ليبيا زاد، القراب لينا، معناها حتى في شوية العادات انهم عندهم يطيبوا الملوخيه، يطيبوا اللوبيا بالكرشه زاد، خاصة في جهة جبل. بنينه اللوبيا بالكرشه كابتن. لوبيا بال هذه فكرة نتاع فطور غدوه ان شاء الله. اي، هو احنا زاد عندنا شكون حتى يسميها شمنك. شمنك، احنا نسميوها، احنا نسميوها شمنك. هما غاديك هما خاطر ما يقولوش لوبي، يقولوا فاصوليا. هما بالنسبة لهم الليبيين يقولوا فاصوليا. يقولوا فاصوليا، وعندهم المبكبكه زاده، معناها اللي كيما احنا زاده نطيبوها في الجنوب. ولكن خاصة نحب نحكي على وين الاكاوس وين جبل نفوسه، انهم عندهم الصباح يقوموا يعجنوا الخبز، وفما البنيات يمشيوا يصنعوا الفطاير كيما عندنا احنا، وهذا يمشيوا من بعد يوزعوه لبرا في الشارع. خلينا نقولوا الو، مرحبا. عسلامة. دكتوره، مرحبا. عسلامة، شنو هي المفاجأة هذه؟ مالا مالا، احنا ما ننساوش اصحابنا وحبابنا. عيدكم مبروك. كل عام وانت حي بخير. يعيشكم، شنو احوالكم؟ الحمد لله، وانت؟ فطرتوا ولا لا؟ والله برا نقولوا فطرنا. قولوا. فطرتوا. مادام برا طيبت لنا دراع بالفاكهه اليوم، بنين يتسمى. صحة. ينجح دراع ولا حاجة صحية؟ ينجح ينجح، مالا لا. هيا باهي. وينك دكتوره؟ شحوال زهره؟ والله هانا نحضروا رواحنا باش نعيدوا على العائلة والاحباب والاصحاب. هيا باهي هيا باهي. شكون اخر تحب تسلم عليه؟ والله نسلم على بابا وامي، نسلم على خالاتي، عماتي، صحابي، les patients تاعي، انتوما زاده. هاي شكون اخر؟ هكا هو، الحمد لله يا رب. يعطيك الصحة دكتور. يا سمر. ايه. خذيت المهبه؟ اي، خذيت المهبه. ايه، هذاك الضحكه. هكا هو ريت، وانت خذيت المهبه مروان ولا لا؟ ما تكبرش سمر، ديما بالمهبه. يعني راجل كبير نعطي المهبه. احنا ما صبحنا هوني في كنوز، ما زلنا ما شفنا حد. ما زلنا انا. يا سمر، نعطيك سر اخر. اي، قول. لالا هو الدروع ما شاء الله، ربي يفضلها مدام مروه، وربي يفضل البنوتات. اما راه اسمع، تغرضنا استغلينا غيابك، فيها كيلو شامية ورطل لوز. كان رفد عليكم شو يصير فيكم، ريت كيفاش. كولوا سمر مش لنا. يا لطيف يا لطيف. يا لالا، نورتنا سمر، وكانت رفقه ممتازة معاك، وان شاء الله نشوفوك في الخير. يعيشك، ميرسي يا فوزي، ربي يفضلكم وعيد وسنين دايمه، وان شاء الله في الافراح ديما فرحي. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا لك دكتورة سمر كريفه، كانت معنا تيل شهر رمضان، حبينا نسلموا عليك. طبعا كان عندنا مستمع خلينا ناخذوه، ماذا بينا ناخذوا مستمعين ازيد ما ثم باش نعيدوا على العباد، باش ناخذوا طبعا اكثر ما يمكن من اصوات التوانسة اللي متوحشين اقاربهم، متوحشين عبادهم اللي بعاد عليهم شوية. هما معناها تو الوقت هذايا الكل بدات الناس تمشي تزور بعضها، اللي باش يمشي للعائلات، اللي باش تاكل. توا اللي فما اللي حاير، انا اليوم نمشي لدار حماتي، غدوه نمشي لدار بابا. اليوم دار بابا، غدوه دار حماتي. لازم نقسموا. نعرف عندي صديق باش يمشي لدار نسابه، ومن بعد باش يمشي ان شاء الله. اش عنده يعمل؟ اش عنده يعمل؟ عزيز ربي. مالا نراضيو الناس الكل، الناس الكل تبدا فرحانة كيما ان شاء الله تراهل باش نسمعوا توا. est-ce que اليوم فرح ناس ولا؟ الو، عسلامه، سنين دايما. الو. الو. الو، مرحبا. عسلامة، صباح الخير. اهلا وسهلا. خير. عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. يعيشك. عايشك. هاي شكون معنا؟ معاكم مروة عكروت. مروة؟ من القلعة الكبيرة. مروة؟ عكروت. هاي مروة عكروت من القلعة الكبيرة، مرحبا. عايشك بيك أكثر. هيا مروة، تو انت وين موجودة، في داركم ولا مشيت تهني وتعيد؟ لا، موجودة في فرنسا. في فرنسا. صحتين. مرحبا. وين في فرنسا؟ نعم. وين في فرنسا؟ في ليون. ليون، ليون اليوم نهير على ليون. عندنا deux زوز كلمونا من deux passages تعدوا معنا. اي، شنو تلميتوش اليوم غاديك؟ كلمتوش بعضكم التوانسة اللي غادي؟ الحقيقة اني ما عنديش contact حتى حد، ما عندي ال famille بتاع راجلي، donc نتقابلوا العشية. ما شاء الله، ربي يبارك له. تحية للمسيو، شنو اسمه مسيو؟ اسمه رياض. سي رياض، تحية ليك يا رياض. رياض لقبه؟ القروي. رياض القروي يسمع فينا من ليون. تحية ليك يا رياض، وإن شاء الله تكون بخير أنت والعائلة الكل. عايشك، بارك الله فيك. هاي تحبش تقول حاجة للعائلة هوني في القلعة الكبيره؟ اكيد. قول لي سيدي للا. نحب نعيد على امي عزيزه دردوري ونقول لها كل عام وانت حيه بخير وربي يطول في عمرك. واخواتي الكل، بنات اولاد، نساهم رجالتهم صغارهم. الناس اللي تعرفني الكل. ما نسمي معناها. نحب نعيد على عمي يوسف وأما خدوجة، نقول لهم كل عام وانتم حيين بخير. عمي مختار نقول ربي يسيك ومرته والناس الكل. هيا باهي، ربي فضلك مدام، مرحبا بيك، نورتنا، وان شاء الله تروح لنا في القريب العاجل تونس وتعمل دوليشه باهيه في البلاد. ان شاء الله. عايشك. مرحبا لله، سلمنا على السي رياض القروي وتحية ل famille القروي الكل. عايشك، سلام. يعيشك، شكرا جزيلا. كانت هذه مداخله اخرى من ليون فرنسا. تحية سي لطفي بن احمد صديقنا يسمع فينا، يسلم على بناته عايشه وفطومه. نمشيو التليفون اخر عندنا سامي ولا نعملوا تنجيزه الموزيكا؟ اي خلينا نعملوا ترتيحه مع غنايه ولا اثنين وراجعين نكملوا معاكم حتى نص النهار. عيدكم.